بون تري بيان شوفوا معايا سي فو بلي. دونك هنا exercice 2 شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا سوا n appartient à l'ensemble n étoiles. n étoiles شنو قلنا n étoiles؟ نون نول. تري بيان. هاد n ما يمكنلاش تاخذ زيرو. متفقين؟ قال لك montrer que si 7 divise n moins 1, alors 7 divise n à la puissance 2 moins 1. قالوا لي بين ان الا عندي 7 كتقسم n ناقص 1 7 غادي تقسم كذلك n او كاري موان 1. داكوغ. هما قالوا لي شوفوا معايا قالوا لي 7 ديفيز n موان 1 ياك قالوها. اش كيعني هذا الشيء؟ هذا الشيء كيعني تري بيان سيتادير ان n موان 1 كتكتب 7 مضروبه في واحد العدد ك، حيث هاد ك عدد صحيح طبيعي. متفقين؟ تري بيان. دونك هادي معطى. قالوا لي الا عندك هاد الشيء سي هاد الشيء مونطري كو بين ان n او كاري موان 1 حتى هي كتكتب 7 في واحد ك بخيم. واحد ك بخيم. داكوغ مايكونش هاد ك. داكوغ تري بيان. دونك انا غادي ننطلق من لي دوني ديالي المعطيات ديالو. بون شنو عندي؟ عندي n pardon 7 divise n moins 1, d'accord? C'est-à-dire n moins 1 est égal à 7 fois k avec k appartient à l'ensemble n. هذه معطية. alors n au carré moins 1 شحال كتساوي n au carré moins 1؟ إذا ندير remarquable هي n moins 1 facteur n plus 1. متفقين مع هذه؟ كنا سد داك 1 نكتبوه 1 او كاري. وي وباينه بلا ما نحتاجوها. سد هذاك اللي كنفتني. داكوغ ماشي مشكل. دونك هذه n au carré moins 1. اش كنقول moins 1 سيتادير moins 1 على puissance 2. واش متفقين على هذه؟ علاش انا درتها سو فورم ديدونتيتي روماركابل؟ باش نطيح في n moins 1. دابا سيل فو بلي شحال انا عارف هاد n moins 1 كتكتب 7 فوا ك هي 7 فوا ك فواحد العدد n بلس 1. صافي. غادي ناخذ انا هاد العدد هذا غادي نحطو هو ك بريم. خصني غير نتاكد ان هاد ك بريم هذا واش عدد صحيح طبيعي. n كي دايره n عدد صحيح طبيعي زائد 1 عدد صحيح طبيعي. إذا ضربتو في واحد العدد اللي أصلا ديجا عدد صحيح طبيعي غيولي عدد صحيح طبيعي. داكوغ. دونك افيك ك بريم شحال غادي أنا نحطها هي ك عامل n بلس 1. داكوغ. و ك بريم كتنتمي ل n. إذا هاد العبارة هادي n أو كاري موان 1 كتكتب 7 فوا ك اش كتعني؟ عندنا 7 ديفيز n أو كاري موان 1. سي كلير؟ Oui, كتعني كذلك n au carré moins 1 divisé par 7. C'est la même chose. Donc 7 divise n au carré moins 1. ولا تقدري تقولي انت donc n au carré moins 1 divisé par c'est la même chose. Divisé par 7. Très bien, c'est clair. n au carré moins 1 sur 7. Oui, sur 7 ولكن خص تعطيني واحد النومبر اللي هو un nombre entier naturel. داكوغ. يعني من حقنا هذه تتعني ان n او كاري ناقص 7 الا قسمتها على 7 غتعطيني n او كاري موان 1 الا قسمتها على 7 غتعطيني واحد العدد صحيح طبيعي. متفقين؟ هذا هو. باينه هذه القضيه. داكوغ؟ تري بيان. بالنسبه لا دوزيام كيستيون سيل فو بلي. هنا في لا دوزيام كيستيون غادي نعطيكم واحد الحاجه مهمه وجديده وما كتعطاش غالبا. ركزوا معايا وتفهموها. داكوغ. هادشي غيبقى ديجا عندكم ماشي مشكل. بون نتابعوا واحد القضيه. غيبقى مسجل. صافي. داكوغ. بيان. بون بالنسبه قبل ما نجاوب على كيستيون 2 غادي نعطيكم واحد ليدي مهمه اللي غتعاونكم باش تجاوبوا على هاد لا كيستيون ولا نعطيكم واحد الساروت مهمه. شوفوا معايا لونسومبل n مجموعه n
فيها 0 1 2 3 4 حنا غاديين ياك معنيتها فيها الاعداد الزوجيه وفيها الاعداد الفرديه. داكشي علاش انا كنجي كنقول ممكن المجموعه ان تكتب لي على شكل اعداد زوجيه ياك كذلك على شكل اعداد فرديه، ولكن خصني هذا كتبتو على شكل لونسومبل ان كتبتو على شكل اعداد زوجيه كذلك على شكل اعداد فرديه. خصني نقول لهم غير هذيك تكون عدد صحيح طبيعي، يعني ممكن تكون 0 اتسيتيرا. يعني حتى لونسومبل ان ممكن نكتبها هكا ممكن نكتبها هكا. داكشي علاش مثلا فاش كندير لا ريزوليسيون ديال شي اكزرسيس كنجي كنقول سي ان ايكال دو كا داكوغ. الا اقتصرت غير هنا واش انا كملت لونسومبل ان ديالي ما كملتهاش، غادي نحسب سي ان ايكال دو كا ونخرج وعاوتاني سي ان ايكال دو كا بلس 1 عاد نكون ساليت لي كا ديالي لان نكون ساليت لونسومبل ديالي تري بيان. ولكن الجديد دابا هو ان لونسومبل ان كذلك ممكن نكتبها سيل فو بلي نكتبها هكا 3 كا اي 3 كا plus 1 et 3K plus 2. Sachant que K appartient à l'ensemble N. حتى هذه حتى N ممكن نكتب على هذا الشكل صافي. إذا N ممكن نكتب على هذا الشكل ممكن نكتب على هذا الشكل ممكن نكتب على هذا الشكل كذلك. هذا نجي نفهم داكوغ بيان. كذلك ممكن ان لونسومبل ان نكتبها بدلالة 4 كا. لاحظوا معايا يعني ممكن نكتبها 4 كا اي 4 كا بلس 1 4 كا بلس 2 اي 4 كا بلس 3 عاد نكون ساليت لونسومبل ديالي داكوغ حتى 5 كا بلس 4. اذا هنا ساليت لونسومبل لان لونسومبل ان كملات هنا كملات حتى هنا كملات حتى هنا فوقاش غتكمل حتى توصل 3 كا بلس مثلا الا ما زدتش هكا راه لونسومبل ما كملاتش. اذا لاحظوا معايا اللي كنت كنحل واحد ليكزارسيس بهاد لي كا شحال نستعمل شحال من كا باش غادي يستعمل دوكا سي كا سي ان ايكال دوكا خدم اي سي ايكال دوكا بلس 1 داكوغ. الا كندير لا ريزوليسيون ديال واحد ليكزارسيس وبغيت نستعمل هاد لونسومبل شحال من كا غادي نستعمل 3 اوبليجي نستعمل 3 غنقول لهم سي كا ايكال سي ان ايكال 3 كا خدم اي سي ان ايكال 3 كا بلس 1 اي سي ان ايكال 3 كا بلس 2. نقدروا نستعملوها في الثمن اللي قبل. هذا نعطيك علاش فوقاش خصنا نستعملوا مثلا هاد لونسومبل على هاد لا فورمات داكوغ. كذلك مثلا اي الا بغيت نستعمل اي هاد لونسومبل اللي فيها 4 كا شحال من كا غادي نستعمل 1 2 3 4 داكوغ. كذلك الا بغيت نستعمل مثلا لونسومبل اللي فيها 7 كا فين غادي تحبس حد 6 حتى تحسب تحبس 6 بلس 7 وخصني نقول ساشون كا ابارتيان داكوغ. انتوما غتفهموا علاش هذا عقلوا على هذه القضيه صافي. اذا مجموعه التعريف كيقول لك مجموعه باردون لونسومبل ان نقدر نكتبوها هكا كبلات لينا لونسومبل ان ونقدروا كذلك هاد ليكريتور كتعني ان لونسومبل ان كامله مكموله صافي. كذلك هاد ليكريتور كتعني ان لونسومبل ان كامله مكموله. جربوها شوفوا معايا هنا الا كانت كا مناش غتبدا كا هنا 0 الا كانت كا كتاخذ 0 شحال غيكون هذا 0 وشحال غيكون هذا 1. الا كانت كا كتساوي 1 شحال غيكون هذا 1. لا اذا كانت كا كتساوي 1 شحال غيكون هذا 2 شحال غيكون هذا 2 فوا 1 بلس 1 3. الا كانت كا كتساوي 2 عاوتاني هذا يساوي 4 هذا يساوي 5 وغادي تكمل لي لونسومبل ديالي سي بون. هنا سي لا ميم شوز الا كانت كا كتساوي 0 شحال غيساوي هذا 0 وهذا 1 وهذا 2 نسبة. عاوتاني الا كانت كا كتساوي 1 هذا شحال غتساوي 3 وهذا شحال غيساوي 4 tout simplement وهذا شحال غيساوي 5 et
اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. مي هاد لونسومبل هاد المجموعه اللي كتبتها مثلا 3 كا اي 3 كا بلس 1 وحبست، غادي نلقى مشكل ما غاديش تكمل لي لونسومبل ان. اعتبروا مثلا هذه ما كايناش. خلينا دابا مثلا الا كانت كا كتساوي زيرو، شحال غيكون زيرو؟ هذا 1. كمل. الا كانت كا كتساوي 2 هذيك شحال غادي تساوي 6. الا كانت كا نبداو ب 1. الا كانت كا كتساوي 1 شحال غادي تساوي 3. نقصت واحد نقصت جوج، اذا لونسومبل ناقصه. اذا باش تكمل خصني نزيدها هاد لا كونديسيون هاد. سي لا ميم شوز بون. هادشي اللي كنعطيكم مهم بزاف. صافي. شنو هذيك الحدا اي 3 كا بلس 2 بلس 1 هادي بلس 1 هادي بلس 2 نيسبا باينه. تري دابا علاش غينفعنا هاد الشيء؟ لاحظوا معايا علاش غينفعنا هاد الشيء. هاد الشيء غينفعنا في هاد ليكزارسيس هذا. ديما الله يرضي عليكم ديما فاش تحصلوا قالوا لكم مثلا مونطري كو مثلا واحد العدد هنا مونطري كو 2 ديفيز لو نومبر واحد لو نومبر. استعملوا لونسومبل اللي فيها دوكا، يعني اللي كتكتب دوكا بلس 1. صافي سي ميو. مادام هنا قالوا لنا مونطري كو 3 ديفيز لو نومبر 3 كا بلس 1 غادي نستعملوا 3 كا. السلولة كانت 3 بلس نعم السؤال الاول. وي نقدروا نستعملوا باش نمونطريو انها ديفيز نقدروا، ولكن هما عطاونا واحد الحاجه اللي نبنيو عليها. ما عطاوناش سؤال مباشر ولكن نقدروا. صافي. غير هنا شوف هاد الطريقه دابا اللي نعطيكم هاد اللي غتخرجكم. صافي. يعني طريقه فعاله. غير هي واش غتكون طويله واش غتكون قصيره ايتترا. داكوغ بيان. دونك هنا قالوا لي مونطري كو 3 ديفيز لو نومبر n فاكتور n كاري موان 1. إلا سي ديفيسيل صعيبة 2 كا بلس 1. دونك غادي نستعمل 3 كا هنا. دونك غادي نقولوا هذيك اكزومبل كيستيون دو طون. دونك سي n ايكالا 3 كا ياك خصني نعوض 3 كا في كل n. خصني نلقى باش نمونطري ان 3 ديفيز دو نومبر n فاكتور n كاري موان. خصني نلقى في الاخر n هامل n او كاري موان 1 كتكتب 3 واحد كا. متفقين؟ تري بيان. اذا غادي نيتيليزي دابا لي كا ديالي سي n ايكالا 3 كا. غادي نجي نعوض هنا. دونك هاد n عامل n او كاري موان 1 شحال غادي تساوي؟ غتساوي 3 كا عامل 3 كا او كاري موان 1. صافي. شوفوا معايا ها هي 3 في شي حاجه، ها هي 3 مضروبه في هذه كامله كا عامل ل 9 كا او كاري موان 1. شنو غادي نحط هذا؟ غادي نحطو واحد كا ماجيسكول. داكوغ افيك كا ايكالا كا صغيره فاكتور 9 كا او كاري موان 1. وهاد كا صغيره راها عدد صحيح طبيعي، حتى هذه غادي تكون عدد صحيح طبيعي. لو كان الاول الحاله الاولى بينت ان هذا كيتكتب على شكل 3 كا. اذا في هذه الحاله 3 ديفيز هاد لو نومبر. واش ساليت؟ لا باقي. سي ان وغادي نديرو سي ان ايكالا 3 كا بلس 1 ونلقاه. واش ساليت؟ لا خاصني تنكمل لونسومبل ان. فهمتي؟ راه ضروري يعني الا شرطت انني نبدا ب 3 كا حتى نكمل لي كا اللي كتكمل لي لونسومبل ان. داكوغ بيان. سي n ايكالا 3 كا بلس 1. دونك اش غادي يجي؟ دونك هاد n عامل n او كاري موان 1 3 كا بلس 1 فوالا 3 كا بلس 1 عامل 3 كا بلس 1 au carré moins 1. ياك؟ تري بيان. دونك 3 كا بلس 1 عامل شحال هادي هنا شفتها؟ وي هي 9 كا او كاري بلس 6 كا 6 كا لأن جوج في 3 كا هي 6 كا
d'accord 6 Plus 1 au carré. plus 1 au carré هي 1 moins 1. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي تمشي 1 مع 1 غادي تبقى ليا 3 كا بلس 1 عامل 9 كا او كاري بلس 6 كا. غادي نجي نشر هذا 3 كا مضروبه في 9 كا، يعني 3 كا مضروبه في 9 كا او كاري زائد 3 كا مضروبه في 6 كا تخي بيان زائد 1 مضروب هي 9 كا زائد 1 في 6 كا هي 6 كا. دابا قلنا هذا شنو خصنا نلقاو 3 مضروبه في شي حاجه. هذا فيه 3 هذا فيه 3 هذا فيه 3 هذا فيه 3 ياك توا بيان. هذا لو تيرم هذا فيه 3 هذا فيه 3 هذا فيه 3 لان 9 فيه 3 6 كذلك فيه 3 غادي نديرو 3 عامل. إلا هزيت لهذا 3 اش غتبقى؟ كا مضروبه في 9 كا او كاري بلس كا لا غادي نزيد 3 6 كا بلس 3 كا او كاري بلس 2 كا n'est-ce pas؟ Bon 3 فوا واحد الحاجه فوا كا بريم باغ اكزومبل افيك كا بريم افيك كا بريم شحال كتساوي هاد العجب هذا. دونك 9 كا او كاري فوا كا هي 9 كا على بويسونس 3 وي بلس 6 فوا كا او كاري بلس 3 كا او كاري بلس 2 كا او كاري. هادشي ما كنحسبوش لان ماشي اسونسيال، لان هذا فما نحسبو 3 في شي حاجه صافي. افيك هاد كا هادي كا ابارتيان ا لونسومبل. اذا في لوكا الاول لقيتو 3 divise n factor n carré moins 1. Deuxième cas, لقيت 3 divise n factor n carré moins 1. D'accord? مازال حالة الثالثة 3 كا بلس 2 فوالا باقينا 3 كا بلس 2. إلا لقيت هادشي صافي. نعم؟ لا ما خصهاش تخرج 3 كا بلس 1. خصنا شنو؟ دابا باش تكون n factor n carré moins 1 ديفيزي بار 3 شنو خصنا نلقاوها؟ خصنا نلقاوها 3 في شي حاجه ياك. في هاد الحالات كاملين اللي كنديرو دابا في الحاله الاولى صافي. في الحاله الاولى شنو لقينا هذا 3 في شي حاجه. في الحاله الثانيه شنو لقينا هذا 3 في شي حاجه. وفي الحاله الثالثه خصنا في الحاله الثالثه نلقاوها 3 في شي حاجه. عاد باش نستنتجو ان هاد 3 ديفيز هاد لو نومبر هذا. عاد فهمتك دابا شنو قلت؟ دابا انت قلتي مادام حطينا ان كتساوي 3 كا اذا هنا خص تخرج لنا 3 كا. مادام هنا حطينا ان كتساوي 3 كا بلس 1 اذا هنا خص تخرج لنا 3 كا بلس 1. نو سي با كوم سا. دابا لا كيستيون هي بحال الا كيقولوا لي بين ان 3 كا كتقسم هذا العدد كما بغات تكون ان صافي. اذا كما بغات تكون ان دابا فاش فهمت لك علاش لونسومبل يمكن تكتب هكا يمكن تكتب هكا. الا سلكت هاد الطريق خصني نقولها ودي ان في هاد الطريق ان ممكن نكتبوها على 3 ديال الاشكال. الشكل الاول ولكن في هذاك الشكل خصنا نلقاو 3 ديفيز. في الشكل الثاني خصنا نلقاو 3 ديفيز. في الشكل الثالث خصنا نلقاو 3 ديفيز. بقى لنا كا واحد صافي. احنا غادي نستنتجو بان 3 ديفيز هادشي تو سامبلومون. داكوغ بيان. دونك بالنسبه للدوزيام كا troisième cas pardon si n égale 3 plus 2 donc شنو غتكون هذه n factor n carré moins 1 égale 3 k plus 2 3k plus 2 لا oui moins 1 très bien. عاوتاني غادي نشرح هذا الشيء داكوغ بيان. دونك شنو كتعطينا هادي نشر هذيك اللي لداخل باش كيعرف متطابقه هامه هي 9 كا او كاري بلس دابا شوف عندي 2 فوا 3 فوا 2
يعني 12 نسبة جوج 3 6 6 في جوج 12 وهاد كاري بلوس 2 على بويسونس 2 هي 4 موان 1 صافي تري بيان دابا شوفوا معايا 3 كا بلوس 2 فاكتور 3 كا au carré 9 كا puissance 2 plus 12 كا plus 3 تري بيان داكوغ عاوتاني غادي نشرح الحساب ديالي هذا في هذا المهم 3 كا غير باش تبان لي 3 كا فوا 9 كا au carré plus هذا في هذا المهم 3 كا مضروبة فوا 12 كا plus 3 كا مضروبة فوا 3 لحد الآن راه باينة 3 كا 3 كا 3 كا باينة 3 plus 2 فوا 9 يعني 2 فوا 9 صافي كومبيان 18 كا au carré 2 fois 12 ça fait combien 24 كا plus 6 هنا عندي 3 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 متفقين إذا شنو هي هذيك إلا عملت ب 3 عامل هنا تبقى لي كا فوا 9 كا au carré لا ما عملت ب 3 هنا 3 عملت غير 3 شنو تبقى غير هادي ولكن 9 كامل نعملو ب 3 غتبقى 3 لا ولكن هذا تيرم هذا تيرم كامل صافي هذيك فهمت ماشي زائد كا فوا 12 كا زائد كا تري بيان فوا 12 كا بلوس 3 كا لأن ندير لها واحد 3 تبقى كا فوا 3 هي 3 كا زائد إلا ديت 3 هنا 6 كا أو كاري إلا ديت 3 هنا شحال غادي تبقى 8 كا إلا ديت 3 هنا غادي تبقى 2 إذا 3 فوا هادشي كامل كا سكوند غير باش تبقى مختلفة لنا مع كا بخير مع كا سكوند افيك كا سكوند شحال كتساوي 9 في كا أو كاري 9 كا أو كاري في كا هي 9 كا على بويسونس 3 بلوس 12 كا أو كاري بلوس 3 كا بلوس 6 كا أو كاري بلوس 8 كا بلوس 2 K minuscule appartient à l'ensemble. Donc, la conclusion, les radicaux d'abord. Alors, 3 divise n facteur n au carré moins 5. D'accord. Maintenant, qu'on gagne là, montrer que 4 divise dans le nombre n. Et qu'on a 4 cas. Si le cas montrer que maintenant 12 divise le nombre d'autres. يعني هنا شوف هذيك عملية صحيح غتخرج ولكن هنا عرف بأن ما يتجاوزوكش 4 ماكسيموم صافي أنا كنعطيك لأن دابا علاش كنعطيك هاد الطريقة العملية علاش حيتاش ممكن هادي ولا شي وحده اخرى ولا شي وحده اخرى تخدمها بواحد الطريقه بسيطه فهمتي تعميل تزيد تنقص ولكن التيديو شنو كيجي كيقول هو كيفاش غطيح ليا انا هاد فهمتي هاد لاستيوس كيفاش غتجيني في بالي باش غادي نعرف انا واش نزيد واحد ولا ديك الساعات كيكون ستريس كذا اذا انا كنعطيك الطريقه العمليه صافي الطريقه اللي ميمكنش دابا تنسى هاد الطريقه هادي امبوسيبل داكوغ اذا الا قال لكم مثلا مونطري كو 2 ديفيز كنستعملوا 2 كا بلس 1 3 ديفيز هذه افيكاس فعاله ومزيانه نسبه تري بيان بيان من بعد هذا الشيء كلشي ساهل وحتى ليتيديون فاش كدير مع هاد لي كا راه كيفهم لاغيتميتيك مزيان وكيفهم حتى لي كيستيون اللي كيجيو ابخي تري بيان دونك شوفوا لنا لا كيستيون 3 شنو كتقول لنا لا كيستيون 3 soit n appartient à l'ensemble n, d'accord? On pose je sais que le nombre a qui s'appelle 7 à la puissance n plus 1 plus 5 fois 7 à la puissance n. Ça veut dire n plus 1 ou n? Attends, je te donne la question. Montrez que le nombre a est divisible par 12.
ولا نقدر نقول يقول لك مونطري كو 12 ديفيز ا ماشي بار ديفيز ا صافي يما كيقول لك مونطري كو لو نومبر اي ديفيزيبل بار مقسومه على 12 ولا الا قال لك 12 ديفيز خلينا نقول ديفيز معنيتها شنو خصني مونطري عاود ان ا كتكتب 12 في واحد العدد ك واش متفقين وي يعني خصني مونطري ان ا نجبد 12 من هنا خصني نجبد 12 تكتب لنا في واحد العدد صحيح طبيعي خير بيان واخا ليتيديو شنو غيدير اول طريقه ولا كلشي كيديرها شحال من ترم عندي هنا دو شنو الحاجه اللي تعاود هنا وكتعاود هنا 7 على بويسونس ان المهم بان لكم مثال لاحظوا معايا 7 على بويسونس ان بلس 1 نقدر نكتبها هي 7 على بويسونس ان نضربها في 7 على بويسونس 1 متفقين بلس 5 نضربها في 7 على بويسونس نيس با ياك لحد الان مزيان شنو كتعاود ليه وكتعاود ليه 7 على بويسونس ان هاهي اذا غادي نعمل بها هاهي 7 على بويسونس ان شنو غتبقى هنا 7 بلس 5 7 على بويسونس ان شنو هي 7 بلس 5 12 اذا شنو مونطريت هذا هو 12 هو واحد العدد 7 على بويسونس ان يعني قدرت نمونطري ان هاد ا كتكتب ليا 12 هو واحد العدد ك افيك شنو هو ك في هاد الحاله 7 على بويسونس ان وكعدد صحيح طبيعي عرفتوا علاش لان 7 عدد صحيح طبيعي رفعتو اس ان اس عدد صحيح طبيعي كيبقى عدد صحيح طبيعي كيف في الحالة الثانية ممكن نديرو العكس نعم الطريقة فين الحالات جوج اكزارسيس 2 متعطيناش ولكن نو خصك تيوتيليزي خاصك تيوتيليزي دابا هذا تحاولي تكتبيه تخوا خصك تيوتيليزي لي كا باش نعرف دابا حنايا في السؤال ما كنفهموش نديرو ديفلوب ولا اوتوريزي ما كنعرفوش وي دابا هنا خلينا دابا هنا ممكن تيوتيليزي مثلا هنا قال لك مونطري كو لو نومبر ا ديفيزيبل بار 12 انا كاين اللي تيجي نقول لي ابخي داكشي اللي درنا علاش ما نستعملوش 12 كا 12 كا ولكن 12 كا ياك ولكن 12 كا اولا قلنا لكم شوف يعني افيكاس راها افيكاس ولكن عاوتاني غتبقى طويله بزاف داكوغ كنستعملوها الا حسنا في 3 كا في 4 كا ماكسيموم داكوغ مي ابخي سا شنو كنستعمل يعني كنشوف ابار سا شنو كنستعمل لي زاستيوز ايتترا اولا غادي نلاحظ بعدا مزيان لان قبل ما نيتيليزي لي كا في لا كيسيون قبل ما نيتيليزي لي كا شنو كنلاحظ كنقول مع راساتي بعدا واش هذا نقدر نكتب غيبان لي نقدر نكتبو ثلاثه في شي حاجه ما فيش الارقام صعيبه بحال شو سميتو هذيك كاين جوج طرق اي فوالا كاين اللي كتكون باينه غادي نكتبو هذه دغيا فهمتي كاين اللي ما يمكنش بحال هذه دابا ياك الهدف خصني نمونطري انا اللي كتكتب 3 فوا كا صعيب غير النظره داكوغ واخا ننشر واخا نعمل صعيب واخا نكتبها مي هذه اول حاجه كنديروا لا غومارك الملاحظه ديالنا بعدا كنقول راه باينه الا عملت ب7 اس ان غتبقى لي واحد 7 الا زدتها مع 5 هي 12 حنا خرجنا داكوغ صافي باينه يعني تقول لي كيفاش دابا بحال الا قالوا لك هذا ليكزومبل هذا مونطري كو 10 à la puissance n plus 5 est divisible par 2 يعني الحقيقه خصني نكتبها دو فوا شي حاجه دابا كاين اللي غيستعمل ليا ديك لي دوكا سي كا ايكال دو كا ولكن هذه باينه غير لا غومارك 2 fois 5 fois باينه غير لا غومارك يعني نقدر نقول ودي انا كتكتب 2 نعملها 5 ان بلس 1 دو فوا شي حاجه يعني فهمتوا شنو لاستيس ديال ليكزارسيس اللي كيكون شويه ديفيسيل نعملو 5 لحقاش 10 هي 2 fois 5 و 5 شنو كانت عندي هنا 1 plus 5
قلت لكم مونطري كو ان 10 على 10 ان موان شنو درت هنا بلس 5 يعني هذا الا قلت لكم مونطري ان هذا ديفيزيبل باغ 5 دونك غير ديفيزيبل باغ 5 يعني ماشيش انا ندير لي كا ايتترا غير لا غومارك انا نقدر نكتب 5 عامل 2 زد بلس 1 نسبه 5 في شي حاجه سي داكوغ بيان دونك شنو مونطريت هذا مونطريت ان هذا ا اي ديفيزيبل باغ 2 لان كيتكتب 2 فوا شي حاجه دونك ا اي ديفيزيبل باغ 2 c'est clair. Bon, déduire la décomposition en facteur premier du nombre A. C'est un tige كتابة على شكل جداء على شكل جداء أعداد أولية هذا العدد هذا يعني غادي نكتب لك العدد على شكل جداء أعداد أولية داكوغ برودوي بعدا لا ديكومبوزيسيون او فاكتور برومي يعني يكون عندي واحد العدد هذا هذا نقدر نكتبو اون فاكتور برومي دابا شنو مونطرينا سيل فو بلي ديفيزيبل 12 مونطرينا ان ديفيزيبل